اجي روحي نعطي لك كاس عصير في كاس كبير وندير لك حميد سرحه، وما تزيدش تعيطي لي في ال privé تقعدي تشكمي لي، فهمتي؟ سمحوا لي على هذه الكلمه، الناس راهي صايمه، اللهم اني صائم، زلة لسان. ما تزيدش تعيطي لي في privé في التليفون، تقعدي تعيطي عند مولا بيتي فوت لي انا دايرت لك bloque، انا انت كشتك déranger فيا في التليفون تاعي، دا الصغير مبلوكياتك، في داك كبير نسيت ما بلوكيتكش بال numéro تاعك، درت لك bloque، فهمتوا؟ درت لك bloque. انا انتيا ما كاينش ال niveau تاعي، ما نقدرش نصاحب وحده كي دايرة كيما انتي، ما نقدرش نصاحب وحده كيما انتي، niveau bas سواقي، niveau سواقي. انا ما نبغيش السواقي، انا حتى في الكسوة ما نبغيش حاجة سواقيه، نبغي la classe، la haute gamme. انا فحشوشه، انا فحشوشه، نبغي نفحش حتى صحاباتي، نبغي la haute gamme، متواضعة وقليله، ونبغي قلاليل وختي قلاليل. بصح كاين حتى ناس نعرفهم قلاليل بصح la haute gamme في الهضرة، في التربية، في الاخلاق. انت انسانه سواقيه، ما تحشميش في العيداريات.